مشاهدي قناة بوان دي زاد، أهلا بكم أينما كنتم. المغنية الجزائرية منال حدلي تنشر تفاصيل حفل ختان أقامته في عنابة. وبينما كانت تتحدث منال حدلي مع متابعيها، شاهدوا ماذا وقع. اليوم راني encore في عنابه، والعرس اللي حكيته لكم، يعني عرس الختان، حفل الختان، الختانه شفتوا الحفل الختان اللي درته لكم، c'était عنده واحد. استر الله، استر الله، ما طحتيش طيحه كبيرة صراحه. معليش، بصح شوفي، يجي نهار وين طيحي نقعد نحكي عليك هكذا، انا وحدنا في la chambre، imagine كاني تحت. لا لا، sur scène، معليش نحط الميكرو ونجي نرفدك. اسمع اسمع، كاني تحت نطيح ما علي انا يما الله يرحمها طاحت لي فوق منها، انا نضحك، هي تضحك، انا نضحك، قاعدة نضحك عليها، طاحت لي. ما كاش كيفاش نشد روحي هنايا، كي واحد يطيح قدامي ما نقدرش نشد روحي بالضحك. نضحك على روحي. معليش، نسيتي بلي بلي في تيزي وزو، نسيتي بلي في تيزي وزو. ماشي تيجي تفتيني حنانه. معليش، انا كنت. كما ظهرت منال حدلي بطقم الصلاة بعد نهاية حفل الختان الذي أقيم في عنابة. كملت العرس، احلى لحظة في النهار كامل هي كي démaquiller. نموت نموت على وجهي بلا ماكياج، اللي ما جبت les produits تاع داماكتيف سكتو برك démaquiller. جبت لك. جبتي لي غير واحد، جبتي لي غير الجل برك. انا نحب la gamme complète، le soin complet. قلت لكم شوفوني بطقم الصلاة، قلت لكم هذا تاع سعاد ماشي تاعي، عجبني نحب لها. démaquillé ت، دوشت، صليت، ودوكا راني حوايجي مولي الارجي، درت الي غنينا العرس، ودوكا نولو retour parce que غدوه عندنا الحفلة ان شاء الله يا ربي. ساره صححت لي، قالت لي احلى لحظة هي كي تكملي كاع صلاتك وتصليها كامل. oui صح، c'est الحمد لله، satisfaction، راحة راحة نفسيه. قادرة نموت نروح. oui.